إذا رأيت الله سبحانه وتعالى يرتب ثوابا عظيما على عمل من الأعمال الصالحة، فاعلم أن هذا لعظيم حب الله سبحانه وتعالى لهذا العمل. يعني إذا عظم الثواب سبحانه وتعالى على عمل معين، فإن هذا من دلائل حب الله سبحانه وتعالى العظيم لهذا العمل. من الأعمال الصالحة التي يحبها الله حبا عظيما الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك رتب عليها ثوابا عظيما. قال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 صلوات، وحط عنه بها 10 خطيئات، ورفعه 10 درجات. فقط بثانيتين تصلي وتسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فترفع 10 درجات، ويحط عنك 10 خطيئات، ويصلي عليك الله جل وعلا 10 مرات.